العراق بلد التنوع الجغرافي والتاريخي، وكل محافظة فيه تمتلك جمالاً خاصاً يميزها عن غيرها، سواء كان جمالاً طبيعياً متمثلاً بالجبال والوديان والأهوار، أو جمالاً عمرانياً وتاريخياً يروي قصص آلاف السنين. إليك قائمة بأجمل 10 محافظات في العراق، مع تسليط الضوء على أبرز ما يميز كل واحدة منها. 1. أربيل، عاصمة السياحة والتاريخ. تجمع أربيل بين الحداثة العمرانية والتاريخ الموغل في القدم. قلب المحافظة النابض هو قلعة أربيل الشهيرة، التي تعد من أقدم المستوطنات البشرية المأهولة باستمرار في العالم، وتحيط بها الأسواق التراثية القديمة مثل سوق القيصرية، بالإضافة إلى طبيعتها الساحرة في المناطق الجبلية مثل شقلاوة وشلالات كلي عليبك. 2. السليمانية، عاصمة الثقافة والطبيعة الجبلية. تعرف السليمانية بأجوائها الثقافية المنفتحة وطبيعتها الجبلية الخلابة. تحيط بها جبال أزمر وجويجة التي توفر إطلالات ساحرة على المدينة، وتضم معالم طبيعية وسياحية رائعة مثل بحيرة دكان ومنطقة أحمد آوة بشلالاتها العذبة، مما يجعلها وجهة مثالية لعشاق الطبيعة والأجواء المعتدلة. 3. دهوك، عروس الشمال وفاتنة الوديان. إذا كنت تبحث عن الطبيعة البكر والهدوء، فدهوك هي الوجهة الأبرز. تمتاز المحافظة بالوديان الخضراء السحيقة، الشلالات المتدفقة، والقرى الجبلية المعلقة. من أشهر معالمها مصيف سولاف، عقرة، المعروفة باحتفالات نوروز المهيبة، ووادي إنشكي، بالإضافة إلى التنوع الثقافي والتاريخي الغني. 4. ذي قار، مهد الحضارة وسحر الأهوار. ينتقل بنا الجمال في ذي قار إلى نوع آخر تماماً، جمال الحضارة والتراث المائي. تضم المحافظة زقورة أور الأثرية، بيت النبي إبراهيم، والأهم من ذلك أهوار الجبايش الممتدة المدرجة على لائحة التراث العالمي لليونسكو، حيث تلتقي المياه بالقصب وتتنقل المشاحيف، القوارب التقليدية، في مشهد طبيعي ساحر لا مثيل له. 5. بغداد، عاصمة التاريخ والنبض الحي. بغداد الجميلة بشنشيلها التراثية ونهر دجلة الذي يقسمها بنصفين، الكرخ والرصافة. يكمن جمال بغداد في أسواقها القديمة كشارع المتنبي وسوق السراي، وبيوتها القديمة في مناطق الكاظمية والأعظمية والبلاد القديمة، بالإضافة إلى المقاهي التراثية التي تفوح منها رائحة الشاي المهيل والمليئة بالحياة والأصالة. 6. البصرة، في هيستوريك ثغر العراق الباسم. تتميز البصرة بجمالها الخاص المرتبط بشط العرب، القنوات المائية القديمة التي جعلتها تلقب يوما بفينيسيا الشرق، وبيوت الشناشيل المطلة على نهر العشار. البصرة مدينة دافئة بأهلها، وتجمع اليوم بين الطابع النفطي المعاصر والكورنيش الحيوي الذي يعج بالحياة ليلا. 7. نينوى، أم الربيعين العريقة. سميت أم الربيعين لأن الخريف فيها يشبه الربيع في اعتداله وخضرته. نينوى مدينة الجمال والتنوع الديني والقومي، وتضم آثاراً آشورية عظيمة مثل نمرود ونينوى القديمة، وتتميز بطبيعتها في مناطق مثل غابات الموصل وضفاف دجلة، وتنفض عنها غبار التعب لتعود من أجمل المدن الحضرية. 8. النجف الأشرف، الروحانية والعمارة الإسلامية. ينبع جمال النجف من طابعها الروحي والتاريخي القديم. تضم المرقد العلوي المطهر بعمارته الإسلامية الفذة، وهندسته التي تخطف الأبصار بالذهب والفسيفسيفساء الزرقاء، بالإضافة إلى سور المدينة القديم والأسواق التراثية المحيطة بالمرقد وإطلالتها الفريدة على بحر النجف. 9. كربلاء المقدسة، الجمال الإيماني والواحات الخضراء. تجمع كربلاء بين القيمة الروحية العالية بوجود المرقدين الشريفين الإمام الحسين وأخيه العباس، وبين المعالم الطبيعية والتاريخية الفريدة، حيث تضم بحيرة الرزازة وحصن الأخيضر الأثري في وسط الصحراء، فضلاً عن بساتين النخيل الكثيفة التي تحيط بالمدينة وتمنحها حزاماً أخضر جميلاً. 10. بابل، عاصمة سحر وادي الرافدين. بابل هي موطن الجنائن المعلقة وأسد بابل الشهير. يكمن جمالها في عمقها التاريخي كواحدة من أعظم الإمبراطوريات القديمة. المشي بين بقايا مدينة بابل الأثرية وشارع الموكب يمنح شعوراً بالهيبة والجمال، فضلاً عن الطبيعة النهرية الجميلة لمدينة الحلة وبساتينها الممتدة على ضفاف نهر الفرات. خلاصة: العراق بلد يكمل بعضه بعضاً، فمن أراد الجبال والثلوج والشلالات اتجه شمالاً، ومن أراد عبق التاريخ والأسواق الحية قصد بغداد ونينوى وبابل، ومن أراد سحر المياه والحضارات الأولى والروحانية إلهي توجه واسع وسطاً الكرم وجنوباً.